حاجة كده تعدل المزاج على الفطار الصبح لما يكون عندك كوماك زي ده وعايزة تعملي حاجة للفطار، تتصرفي وتعملي مربى عنب بيتي بطريقة جميلة ونظيفة وسهلة وتنفع في وقت الزنقات. سمى وصلنا على الرسول عليه الصلاة والسلام، ونبدأ ونشوف المربى اللي أنا عملتها الجميلة اللي قدامكم ديت اتعملت ازاي، وأعرفكم طريقة التسوية بتاعتها من غير ما تشيليها من على النار خالص ولا تحاولي تجربي. إن شاء الله تعجبك، وما تنسوش الشير واللايك. ونبدأ بسم الله. أنا معايا كوبايتين مية، ضفت عليهم 700 جرام سكر. انت ممكن تخليهم 600 جرام لو انت عايزة. 700 جرام دولت على كمية المية علشان تلاقي العصير او الصوص اللي حوالين العنب يكون بزيادة شوية. انا معايا كان كيلو وشوية عنب فرطته فاداني كيلو كامل متفرط. حطيته عليه بعد السكر ما جلي مع المية، وسبته على العالي كده لمدة دقايق علشان الرغوة بتاعته تتجمع زي ما انتم شايفين كده، ونشيلها ونسيبه بقى كده على الهادي خالص. ما تحاوليش انك تعلي النار عليه علشان تاخدي مربى عنب تفضل عندك سنة كاملة بره التلاجة، سنة كاملة من الموسم للموسم. تعملي بالطريقة اللي انا بقولك عليها دي. بعد حوالي 10 دقايق او ربع ساعة بدأ يديني لون الشربات بتاعه اللي هو البامبا الجميل ده، فبدأت نزلت بعصر ليمونة ومعاها نص معلقة ملح ليمون. ملح الليمون كمادة حافظة وما يغنيش عن الليمون، والليمون ما يغنيش عن ملح عن ملح الطعام. تعالي ملح الليمون. تعالي بقى نشوف كده. سيبناها حوالي كمان من تلت ساعة، وتحاولي انك تشوفي الشربات بتاعها لسه خفيف شوية. هنسيبها ربع ساعة كمان. الكلام ده بعد حوالي نص ساعة من عصر الليمونة، يعني خدت الوقت كله 3/4 ساعة. شوف الجمال والشفافية لولي في قلب الشربات بتاعه. ما تفتحي، ما تحاوليش انك تشيلي وتقولي اشوفه لما يبرد القوام بتاعه عمل ولا. هو مجرد ما يديك اللون الكراميل الفاتح قوي بتكوني طافيه عليه وتسيبيه، لان هو لما بيبرد بيتقل بالطريقه اللي انت شايفينها دي. وعلامه التسويه هي